بدات والربيع ربع والسخانه بدات تقوى، واحنا في تونس عاده سخانتنا سبيسيال وشمسنا سبيسيال وكل شيء عندنا سبيسيال، اما محلينا. بغيف اليوم باش نحكيو على لينوفاسيون اللي خرجوها لي لابوغاتوار الكل دوبي عام ناول، اللي هي لا توشي سيك. اش معناها لا توشي سيك؟ هي انتي بريانس، اكران يكون انتي بريانس، جيل كريم، والا تلقاو مكتوبه في الباكاجينغ تلقاو مكتوبه جيل كريم، والا ايمولسيون ليجير، كريم ليجير، جيل كريم اكثر جيل كريم ايمولسيون. بريف هما سبيسيال بور لا بو غراس تري غراس، اما ميسالش لا بو ميكس اساش تنجم تستعملها، اي سورتو وحده ما تحبش كي تحط حاجه اون ديغي عامله اون ديغي البو ما تتنفسش. بتاعت يجوني يقولوا لي راهو نحب اكران مي اون ديغي ماني حاطه حتى شيء. اي فوالا لي لابوغاتوار بريسك الكل عاملين لينوفاسيون هذيا، ونبداو باللا روش بوزي اللي هي عامله حاجه جديده مكتوب عليها ديجا انتي بريانس، او فيها الخط الاخضر هذا داكور. دونك مكتوب عليها انتي بريانس، تلقاوها تنتي ولا ترانسبارونت. سي لا تري اوت بروتيكسيون 50 بلس بيان سور. نحب نقول لكم حاجه انتر بارونتيز، هذيا اي وحده باش تحب تمشي تاخذ ان اكران يلزم من يو في ا مكتوب عليه يو في بي يو في ا، واليو في ا يلزم الدوره. شوف الدوره هذيك ماهيش نسينا، هذيك انديس تري امبورطون. دونك لا تيكستور اون جينيرال تبدا تكون ليجير، فيسا تدخل في البو، ترانسبارونت والا تنتي. انتم احرار كيفاش كل وحده تختار ليكران نتاعها. التانت نتاعهم مزيانه على الاخر، ماهيش فون دو تان راهي، وماهيش كوفرونت كيما توليريان والكوفرونس والفارماسوريز، هذوما حاجات بيان سبيسيفيك. لا تلقاوها ليجيرمون تانتي، جوست ان اكلا هكايا، لا كولور نتاعها محلاها، براتيكمون تمشي مع تو تيب دو بو. تنوريكم لا كولور فوالا هكا، فوالا ليجيرمون تانتي هكا. سي تري فاسيل ا ابليكي. فما زاده الفيشي عامله حاجه جديده اللي هي لونتي تاش سني خرج. سي زاده سي تري فاسيل ا ابليكي، ما يقعدش يلصق لا يتلصق لا يبرق لا حتى شيء. الطعم نتاعو مزيانه على الاخر، يجيو جربوها مزيانه بالكدا، تمشي كيما تمشي البو بيضه، بو سمرة بزايد. فما زاده هذيا خرج اخر الصيف عم ناول، والسنه زاده خارج بالكدا اللي هو الويل سيش سوبليم. هذيا زاده بون تتباع لكثريه للرجال، على خاطر ما يحبوش الفيلم ابيض و نورمال. سي تو تافي لوجيك. اون بلوس لا كريم والا جيل كريم والا مهما باش تكون فيها لون باش تقعد باش تلصق في اللحيه، دونك ساجين هذاك. دونك عاملين الويل ترانسبارون، ويل سيش، اون ديري ماهوش حاطط حتى شيء، تاغوسيغ لي بور شويه، ماتيفيون بالكدا. هذايا باغ كونطخ ريحته بنينه على الاخر. نجمو نستعملوه بور فيزاج بور لو كور زاده. enfant لا مي ابارتيغ دو 15 ans. هذايا زاده باهي برشا، سي تري ريكوموندي. يجيو جربوا لا تكستور. فما زاده توبي كريم، نحبها توبي كريم تعجبني على الاخر. هيدراتونت، اما اون ديري ماك عامله حتى شيء، جوست اون كريم هيدراتونت فيها انديس دو بروتيكسيون 50 بلس، لا تري اوت بروتيكسيون بيان سور، ترانسبارون، اون ديري ماك عامله حتى شيء، مزيان براتيك. تنجم تحط فوق منه تو سكي ماكياج، فون دو تان، ماكياج بصفه عامه، اي سورتو لو فون دو تان يمشي كوم باز دو ماكياج باهي بالكدا. نرجعوا للفيشي، خاطر الفيشي مخرجه برشا حاجات سنه مزيانين على الاخر. ايمولسيون انتي بريانس زاده خرج عام ناول اخر الصيف هكاك وسط الصيف، اما السنه ضارب بقوه. زاده كيف ايمولسيون، لازم تكون مكتوب عليه يا ايمولسيون انتي بريانس توشي سيك.
هذوما سبيسيال بور لا بو غراس اما يمشيو زاده بور لا بو ميكس اغراس ترونسبارون فما ترونسبارون فما تانتي التانتي اون فيت ستيل بيبي كريم هكاكا افيك انديس دو بروتيكسيون 50 بلس سي لا تري اوت بروتيكسيون زاده مزيان على الاخر يجيو نشوفوا التانت راهي حلوه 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 بالكدا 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 شكون اخر زاد عمل بيودرما الفوتو ديرم اون فيت عملت اقوى فلويد اقوى de l'eau شنو نسحقوا في الصيف احنا اكثر من الماء دونك اكران تري اوت بروتيكسيون بيان سور فما ترونسبارون زادا كيما فما التانتي والتانتي ديما نقولوا نعاود راهو جوست ان ليجير تانت هكا مزيانه محلاها تعطي ان اكلا جوست ان اكلا راهو ماهيش نجمو نحطوا عليها المكياج اما ماهيش كيما الفون دو تان جوست هكا بور ça ravive le bronzage, اللون زاده فوالا التانت نتاعها مزيانه برشا فما تانتي فما ترونسبارونت زاده كيف باهيه بالكدا الاكوا فلويد فوالا فلويد على الاخر ليجيرمون تانتي و اباز دو دونك كيف ما يقعدش ني يلصق ني يلق في مع الشمس مع الواحد وديما هكايا حاجه براتيك على الاخر واخر حاجه لا تري اوت جام اللي هي لي غاك خرج من عمناول من اول الصيف كريم اون فيت ماهيش تمشي لاكثريه بور لا بو سيش تري سيش ترونسبارون نديري ماك عامله حتى شيء اما زاده فيها انتي تاش و انتي ريد اما hydratant c'est pas destiné للبو c'est pas destiné pour la peau grasse mais l'aktariya pour la peau mixte à sèche même très sèche خاطرشي il est super hydratant transparent باش تضرب عصفورين بحجره لا 3 عصافر بحجره خاطرو écran anti tache ça donne un éclat مزيان على الاخر ça bloque les taches ما يزيدوش يغمقوا ou en même temps anti-rides. Bon, c'est pas un anti-ride, crème anti-ride, mais tout ce qui est ridule, tout ce qui est vieillissement à cause de soleil, donc هذوك ما الكل ينحيهم. هذا اليوم شنو عنا؟ ان شاء الله كنت فدتكم برشا حاجات مزيانين، نتلاقاو في الفيديو الجاي. باي باي. نسيت ما قلت لكمش اللي عندها اي اقتراح ولا اي موضوع للفيديو للمره الجايه ما تنساش باش تخلي الكومنتير نتاعها على الباج فيسبوك نتاعنا ولا على شاشة يوتيوب ولا على الانستغرام نتاعنا. باي باي. عسلامة. عسلامة وعلى السعدي.